السلام عليكم les pirates، وان شاء الله تكونوا بالف صحة وهنا. اليوم جبناكم لعبه جديدة من استوديو اخر ولعبه جد مميزة. لعبه هي Kunitsu-Gami Path of the Goddess، وهي لعبه اكشن واستراتيجية طورتها ونشرتها شركة Capcom، غنية عن التعريف. وتم إصدار اللعبة على PlayStation 4، PlayStation 5، ال Windows، Xbox 1 وال Xbox Series X، كما أنها في ال day 1 لل Xbox Pass. وكان موعد إطلاق هذه اللعبة في 19 يوليو المنصرم 2024. أما بالنسبة للمحرك هو RE Engine. تلقت اللعبة مراجعات إيجابية بشكل عام من كل النقاد، حيث تحصلت على 82 على 100 من نسبة الإيجابيات. أما تقييمي الشخصي فأعطي اللعبة 8 على 10 ويجب تجربتها. نقتلوا برك ال son. The raging torrent of this world is unending. Okay. The village is like a breath drawn in, ايه like a silk thread pulled taut. Live their pitiful lives, not knowing when they will be cut. Yet, if I believe in the great mountain goddess and devote myself unto her, the villagers shall have peace and prosperity once more. L'équipe IGN مدت لهذه اللعبة 9. Not bad. و Steam for the first time مدوا لها 9. كمان عفاكم في Steam باش تابروفي لك حاجة فيها بزاف نقاط Steam هذيك. Let's see. الحاجة اللي عجبتني que je pense لعبه، parce que c'est قلال اللعب اللي يعطي لك performance على حساب ال PC كيفاش هو يمشي. وعلاش ال PC كيما يكون mode زعما موش streaming ولا راهو ça veut dire يعباك بلي ما ياكلش 30% ولا حتى 40% par rapport processeur وال carte graphique. فهمتوا؟ هذا عطاني performance، نقص لي بزاف صوالح، كاين لي صوالح ديرهم high، كاين low، كاين نحاهم، كاين يعني ريقلاه وحده. كاع منا متخلع. صح، المشكلة اللي فيها نقول لكم كاينة مشكلة ماشي عجبتني. ال game AMD ماشي داير لها نظام DLSS تاع ال Nvidia، وكان فيها ال Nvidia راح تكون better. Why low يو عندك PC قوي خويا العزيز. راني داير premièrement راني داير live في deux plateformes. Okay راني داير live في two plateformes. عباك two plateformes احسب déjà ال PC ياكل 30% 30 حتى 40% من ال performance تاع ال PC تاعك، ما يهمش. ماهيش دايرها very low. ال shadow صوالح هذو هما اللي راني دايرهم low. OK، parce que حيرتني، عندك PC ما شاء الله، الله يحفظك خو. اني خو ما يهمش، شوف وكاين العاب يلعبوها، يعني لازم يكون surtout shadow. Shadow bon jamais يكون حاجة مليحه، shadow ال maximum يكون زعما médium maximum، surtout shadow. انا اللي نقص لهم بزاف c'est bien shadow، la plupart. هو اللي يعيط شوي. Shadow وياكل، شو عندك؟ Shadow ياكل، عندك واسمو واسمو volume Cloud، volume Cloud. يا شحال ياكل volume Cloud. هيا يقولوا لي حاجة تاكل كيما ال volume Cloud، ما كاش. ماشي لايك ال live هذا bien. مش عارف. وزاك باش تفرج quality احسن اروح لل Twitch، راني داير live في Twitch. ها OK، Twitch تاعي كابتن ارمي، اروح Twitch احسن. ال TikTok qualité تاعو عيانه par rapport Twitch، OK عيانه بزاف. OK ما عندناش compte Twitch، لازم نفتح. ساهل Twitch تفتحو، ني ساهل، تقدر تفتحو ب numéro téléphone rapidos. عندك 8 giga VRAM؟ Yes، عندي 370. شي Ti شحال فيها 370 Ti؟ زين 12. بصح ال 370 فيها غير 8، يعني 8 ناقصة على بالكم، ماهيش صح مليحة. شي صوادر ماشي مليحة. Bien sûr bien sûr ناقصة. ان شاء الله ربي يفتح لي بكاش je sais pas انا حاجة خيره. Bien sûr مليحة مليحة بزاف 370 ولا و 470 شحال فيها؟ شوفوا لنا 470 شحال فيها l'équipe. شباب ماشي شباب، بالعكس عجبني خير من les jeux اللي فات. فهمتوا؟ مش عطاونا غير واحد. I don't know. Let's see. What? يوجد قروي متاحان. Okay. واش؟ I know. Nice. واش بيك تبكي؟ واش بيك؟ هذا واحد. Let's go. روح روح. Two. المهم okay. وش عندنا تاني؟ مازال كاين، I think مازال كاين والله اعلم. أنا يسمع في حس أو راح. bon نتايا مادام راك défendi علينا منا باك وين تجي؟ تجي هنا خير. لا nice better. نتايا ارواح. I think no I think هي خير. ايوا هاوليك واحد. ايوا c'est bon. نتايا نتايا ارواح هنا، تضارب معايا هنا باش défendi هذا côté وهذا côté. ايوا صح. هيا let's go. هذا يعسلنا منا، même اللي يدخلوا لي منا نشوفه. okay وهذا يعسلي منا واللي يدخلوا منا ولا يروحوا من côté منا، وهذا يعسلي هنا. parce que عندي ثلاثة بوابات donc ça dépend وين يجوا لي، فهمتوا؟ شوية الحالة. C'est bon. تاع الوسطانية. okay مخلوقات جديدة واش ماشي بيكاكي. مرحبا. كمل هيك جو vérifier toujours منه. ايه تيرو من بعد شي بي حتى الآن راهي الحالة بأفضل. منا ما جوالب. راكم كيما ندخل لهنا ينقص لي دمي. المنطقة ملعونة. مازال مغلوقة. Yes. Okay, we are good. هذا début برك. ها مازال. دوك نزيدو برك. وش هذه اللعبة؟ فكرتني في Alien Shooter. هي اللعبة عاملة هكذا. نريكيبيري كاع هادو، نسحقهم بزاف ومن بعد parce que هادو يقعدوا لك à vie، يعني من بعد كيما رانا نطورو كلش نسحقوهم. Okay، منا ما كانش، منا ما كانش. هادي راهي تافونسي، بصح هذا اللي ما غاديش نريكريتيه، je sais pas pourquoi. Bon، مازالها تمشي. لا لا، ايوا c'est bon، هيا دوكا shift F افونسي والحال. اصبر اصبر اصبر، هذو ما ديتهمش. على داروا هلا. Est-ce que يجوا من اللور ولا؟ Est-ce que هذه نقدر نجيبها؟ Oui، هاي جيت. نسي حاجة برك. Est-ce que هذه نقدر نجيبها؟ لا هذا ولي ولي. مثلا بزاف. ايوا مثلا nice. Good. لعبة شابة، not bad.